زين. سباق هدو. زين. آه، سيارة. سيارة قال سميزان. حلو. كمال مول بعد منو قام. واللي ربما ما يمتلكوها الأصحاء، أنه عباس حافظ العربية ويتكلم بالقدر الممكن، لكن أيضا عنده اطلاع ومعلومات على الإنجليزية، مو هيجي؟ أنا أحكي إنجليزي. تحكي إنجليزي؟ إيه. أسألك؟ أسألك. يلا، المي. مي water. water. شاي. شاي جي حليب مك. إيه. إيه، خبيز بيت. زين. كتاب book. حلو. بعد من باب door pen قلم جاد pencil. ما أحكي منه. نحن meat عسل honey نحن bee أنا كلهم هذا. إيه. والله يا عمي أنت بطل، وربما بعض المفردات جزء ما أعرفها. إيه. بعد منو؟ بعد هناك شنو صار وياك بالبطولة؟ بقولة ما أدري يعني. يعني التعامل، طلعت شفيت، شنو شفيت؟ شفيت جو أجواء. إيه، جو خبول. زين. إيه. المدربين اللي وياك شلون ساعدوك؟ هاي ساعدوني هاي. أتذكر قاعد هاي أحمد، أتذكر قاعد هيثم، أتذكر قاعد بيار، أتذكر هو. هاي الميداليات أنت فرحان بيها؟ فرحان هواي. زين، مستقبلا ايش راح تحقق لنا؟ حقنا مستقبل يعني بالبطولات الجاية. بقوا الجاية حلقة خميس الجاية. يعني هم ان شاء الله هم ذهب. إيه، صار ذهب هو. قافل على الذهب. إيه، نقاوي على الذهب، نقاوي وقن، تاخذ وقن. انت بطل عباس. إيه، سهلة.